من اشهر الاطباق اللبنانيه اللي دائما موجوده على طاولتنا، المدردره. بس اليوم مش رح نعملها مثل العاده، رح نحولها لطبق كله نكهه. خلينا نبلش. كوبين ونص من المي المغليه، بنزيد عليهم كوب من العدس مع ملعقه كبيره من الملح، نخلط وبننطرهم تقريبا 10 دقائق لينسلقوا نص سلقه. رز غسلناه كذا مرة لحتى صفت ميته، رجعنا نقعناه بالمي نضيفه لمدة 3 ساعة. نرجع ناخد بصلتين كبار بنقصهم بهيدا الشكل، نرجع بالنص بنبلش جوانح، نرجع من بعد ما نكون قصقصنا بصلتين كبار جوانح بنحطهم بقلب طنجرة بهيدا الشكل. نرجع بعدين بنزيد عليهم 20 جرام من الزبدة، كمان فوقها 3 ملاعق كبار من زيت الزيتون. وهلا بتشوفوا كيف رح نعمل اونيونز الكارملايز او البصل المكرمل. بندور تحتها. هلا كثير مهم تركزوا معي كيف رح نعمل هالبصل المكرمل. هي بروسس بدها تقريبا 30 ل 40 دقيقة، بس صدقوني رح تاخذوا طبق او مكون كثير رح تستعملوه بكثير اطباق. بنحط ملعقة كبيرة من الملح، نرجع على نار عالية لمدة 3 دقايق. خلوا هالزبدة تذوب كلها مع الزيت وتغلف البصل. من بعد 3 دقايق البصل مع الملح كب ميته، وهلا صار وقت نوطي النار ونغطيها. منوطي تحت البصل، منغطي لمدة 3 ساعة. كمان بهالوقت العدس صار له 3 ساعة على النار، انسلق نص سلقة، منطفي تحته منحطه على جنب. من بعد 3 ساعة منشيل الغطا عن البصل. بس شوفوا لي هالبصلات كيف بلش يلوح لونهم ويصير صوب البني الفاتح. هلا منخلي الغطا مفتوح، منقوي النار شوي صغيرة. وكتير مهم هلا هالثلث ساعة نضلنا حد البصل. ليش؟ لأنه كتير هين انه يحترق. هلا بدنا نضل حده كل دقيقتين 3 نحركه شوي صغيره لحتى يطلع لنا هالبصل الكراميلايز اللي نحن بدنا اياه. مقليه صغيره. بس شوفوا هالبصلات كيف عم يتغير لونه، بلش يصير اكثر على البنه. بهالوقت بنحط شويه زيت نحضر للقلي، بندور تحتها. وهلا للبصل بنقص من الميلتين، نرجع نقشر نبرش على هيدا الجنب. بس شوفوا هي الطريقة لحتى نقلي فيها البصل. شوفوا معي كيف صار لون البصل المكرمل. بس شوفوا هالكراميل اللي معلق بكعب الطنجرة. وكتير مهم هلا نشيل كل هالكراميل بالكعب ونرجع نخلط البصل لحتى يرجع ياخد هاللون كله من كعب الطنجرة. منخليها بعد تقريبا شي 5 دقايق. بهالوقت بنحمل البصل المبرشناه بنحطه بقلب الزيت بعد 3 ساعة. بس شوفوا كيف صار هيدا البصل، شوفوا كيف صار لونه. بنزيد عليه كوب من الرز من بعد ما نكون نقعناه لمدة 3 ساعة. وهلأ شوفوا هالرز كيف حيلونه هيدا البصل من بعد ما تكون تخلص هاي المدردرة. نخلط على نار قوية شوي لحتى يحمر شوي هيدا الرز. نرجع من بعد دقيقتين الرز على النار كمان عم بيحمر، منزيد كوب العدس يلي مسلوق نص سلقة، كمان نخلط. منزيد فوقه كوبين من المي بهيدا الشكل، خلطة أخيرة، ومنعلي النار لحتى تبلش تغلي. وهلا من بعد ما يكون السائل بلش يغلي منسكر تحتها، منوطي النار ومننطرها بحدود 20 دقيقة. بهالوقت منشيل البصل يلي كنا برشناه وحطيناه بالزيت، منحطه على شقفة أو كلينكس لحتى يمتص هيدا الزيت كله. وهلا من بعد 3 ساعة بس شوفوا لي لون هالرز وقت انحط مع البصل كراميلايزد. شوفوا لونه وشوفوا كيف المي تبخرت كلها سوا، صار عندها مدردرة جاهزة. منشيلها منحطها بوعاء، بنرجع منزيد ملعقة صغيرة من الكمون، نرجع ملعقتين صغار من الملح بهذا الشكل.
نص ملعقة من البهار الأسود، وآخر شي منزيد ربع كوب من الزعتر الأخضر المفروم ناعم، ومنخلط منيح. منخلي كل هالمكونات تخلط مع بعضها. هلأ بس شوفوا لونها لهالمدردرة، أكيد مش أكلين مثلها من قبل. منزيد عليها نرجع شوي من الزعتر الأخضر المفروم، وأكيد شوي من هالكريسبي أونيون اللي حضرناهم قبل شوي، وآخر شي شوي من الزيت الزيتون ليعطيها هاللمعية وهالنكهة اللي بتتميز فيها المدردرة. شوفوا لي ملا صحن وخبروني إذا جربتوه.